بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم البنات حبيت نشارك. اليوم راهي عنا المطر ما شاء الله، يا ربي حن يجعله غيثا نافعا يا رب العالمين، يا رب العالمين اجعله غيثا نافعا. شوفوا البنات عندها ياسر ما صبتش النوم، الحمد لله. حبيت نشارككم البنات، الحمد لله يا رب. شوفوا البنات الدنيا راهي تبلت،